تحياتي. نحن اليوم في مدينة الناصرية. طبعا ما زالت سيارات المرسيدس القديمة، مرسيدس ألمانية، تجوب شوارع المدينة وتنقل المواطنين إلى أحياء عديدة. نحن اليوم تقريبا متواجدين في مكان جسر مدينة الناصرية، جسر النبي ابراهيم. جسر النبي. ابو انت؟ ابو هاجر العريبي. ابو هاجر العريبي، هنا مسؤول عن مسؤول على قطع اريدو هاي. نعم، ابو هاجر، حدثني، هاي يا موديلات هاي؟ هاي موديل السيارات؟ 76، هاي. 76. 76، اكو 77. اكو 74، باب واحد تجي. ولحد 82 الخاكيه جت. احسن نوعيه. نعم، ما زالن يحتفظن مثلا ماكينتين؟ نظافة الماكينه، اغراض متواجده. اي، اكو اغراض اخرس واكو اغراض اصلي. اي، وين هسه؟ هسه هاي ماكينة اصليه، هاي ماكينة اصليه. حتى ماكينة الكي احنا حورناها لها. نعم، عندهن مسميات، شفت هاي يسمونها ذهب، ما أعرف. اكو ذهب، مثل هسه هاي السيارة اسمها ذهب واسمها موجود. مثل هاي السيارة هم اسمها بسمه. هي 18 راكب، مو؟ سوني. 18 راكب. مثل هذيك السيارة الصفراء. ذيك نغم. نغم. ذيك من كانت على العمارة. لها مسميات. لحد الان هي محافظة على نظافتها. 18. 18 راكب. يعني هيك يعني. مو 18 راكب. 18 راكب. زين، كراسيها غيرتوهم كراسيها ولا؟ محترمه، لا، نفسيتها. بس دوشمه وفرش من ماكينتها. ماكينة محافظين الأصلية. عليها لو بدلتوها؟ محافظين عليها، لا، تجفيت مثل ما تقول. تجفيت. تبديل، اكو قطع غيار لها موجودة. كم سلندر هي الماكينة؟ 4 سلندر. 4. إيه، 4 سلندر. هيك يعني. إيه. كلهم بنزين ابو؟ لا، غاز. غاز. غازي، بس ابي يتحور بنزين في وايد. إيه. هذول تقريبا ايش قد اسعارهم هسه؟ اسعارهم يعني تتراوح من 5 ملايين فما فوق. مو هيك إيه، يعني؟ يوصل حتى بال 30 مليون. عندنا سيارة حيدر بن حميد. عندنا اثنين سعرهم 45 مليون. إيه. ايش عجب ما نافستن السيارات الحديثة يعني؟ يعني مرغوبات مثل ما تقول. مرغوبات. وما جاد عندنا احنا ومحافظين على نظافتهم. انها هيك إيه. يعني قعدتها مريحه لو؟ قعدتها كلش مريحه. هيك يعني. تجي يوم وتجرب وتصعد بيها. حلو يعني. إيه. والله انا ممتن لك ابو هاجر. أهلا شكراً وسهلا جزيلاً. بك. اتمنى لك التوفيق. السلام عليكم. ابو علاوي، انت هنا عندك سيارة شو؟ نعم، عندي سيارة أنا. سيارة مرسيدس. مرسيدس. نعم، هم 18 راكبه. 18 راكبين. شنو المشكلة اللي تواجهوها؟ والله نواجه الأول وحدة محافظة ايش قدها وش كبرها، لا جراج بيها. نعم، ما عندكم فعلا. لا عندنا جراج. شفتكم انا بالشارع يعني. لا اكو واحد يلتفت لنا بالتفاته ابويه اخويه. يقول ذولا ولد محافظتي، فايدين المحافظه، جاي ينقلون العالم. اللي ابسط ما يكون اللي هو الربع دينار شنو قيمته؟ يعني هسه ابو علي تردون جراج. جراج ماكو. بعد سياراتكم قديمة، شنو اللي تحتاجوه؟ الهاي على مود يديمون هاي السيارات ويخلوها تستمر ماكو اي شيء نحتاجه، لان السيارات ما شاء الله. انا هسه وين كنت؟ كنت بفواده وسيد يوشع وخليت وجيت بين الساعه، طلعت بالسبعة الصبح وهسه بين الساعة تقريبا 12. رحمه على والديك. يعني 75 كيلو قطعت لي ورديت من هناك 35 ورجعت 35 على 75. خوش ولا لا؟ ورايح الساعة بالسبعة الصبح، ناس صايمه، وجبتها طبيت هسه قبل الاذان مال الظهر. اذا السيارة صالحه للعمل ولا مو صالحه؟ لا، صالحه. لا والله. نعم، واضح والله. خوش ولا لا؟ انا جاي اشوف العبرية يجون هنا يصعدون. والثانية وبعد هسه من تعال موجودة هاي الكيات، عندك كل شيء موجود. نعم، انت سالتني قلت شنو الحل؟ الهن. اي، ماكو حل لنا. شنو الحل اللي تردوته؟ اللي حل احنا بالنسبة لنا سياراتنا مركباتنا يبقون على وضعيتهن على حالهن. هاي خذ الله شغله، وبعدك على مو شغله الارقام قالوا يردون يسقطونهن او يسوون حمل. يعني هل معقول انا هسه من العالم من طبة الكي اليوم والله ما صاعد بيها. يعني لين مو موديل السبعينات؟ مو موديل اول وحده، يقول لك الموديل القديم. خوش ولا لا؟ نعم. وفر لي بديل، وفر لي بديل كون مكان سيارة نظامية سيارة يعني يرتاح بها العبري سيارة يعني متخلي بها مسواقه. ان شاء الله. فنترجى من الله ومن عندكم والحكومة ومجلس محافظة ومحافظنا ان شاء الله هذا الجديد شكرا. يرفونا برافه الابوية. شكرا. الله يبارك فيكم.